Bonjour mes chers amis, une autre fois. Aujourd'hui, on va faire un exercice inscrit dans le premier chapitre d'analyse pour le premier semestre S1, soit donc un PSI, soit donc ENSA, soit SMA. Donc, ce sont les premiers chapitres. Généralement, il y a quelques différences, mais c'est le même contenu. Donc, on va parler du borne sup. C'est quoi la borne sup et respectivement la borne inf. نهضر شويه بالدارجه لا بغيتو دونك حيت كاين اللي عاد جديد غيكون طالع البروميير اني غيكون باقي عنده شويه الفوكابولير ناقص. دونك غنهضروا على البورن سوب. اول شابيتر غتشوفوا في الاناليز دونك غيكون فيه على لي نومبر ريال. غنشوفوا parmi les suites ou la convergence ou quelques notions. Parmi هاد les notions كاين la borne sup اللي هي واحد notion اللي très importante. La borne sup. وكنخدمو هنايا في R parce qu'on travaille dans les nombres réels. هذا الشيء اللي كاين في البروميير شابيتر. غادي نشوف في هاد لا borne sup غنشوفوا 3 notions. غنحاول نختصر شي شويه 3 notions ونشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم اللي غالبا ما كيلقاو الطلبه بعض الالتباس حول هاد لي نوسيون. كاين borne sup, كاين majorant. C'est quoi un majorant? D'un ensemble, bien sûr. كاين borne sup, كاين majorant ou كاين plus grand élément. غنشوفوا الفرق ما بيناتهم كل واحد فيهم. دونك غناخدو واحد لونسومبل ا غناخدو على اكزومبل كاع باش الامور تكون واضحه. On va travailler sur un ensemble, un exemple, pour voir la différence entre des notions. ناخدو مثلا l'ensemble 0, 1. شنو هو ماجورون؟ ماجورون de هاد l'ensemble هو واحد l'élément اللي كيماجوري les éléments de cet ensemble. Par exemple 2. 2 واش c'est un majorant. شنو هي majorant؟ يعني quel que soit x appartient à A, هذاك الاكس غنظنوا بانه inférieur à داك l'élément, inférieur à 2 qu'on a pris ici. Donc 2 vraiment c'est un majorant quel que soit x là inférieur à 2. Ça fait donc هذا هو النوسيون ديال majorant. deuxième notion شنو هي majorant؟ يعني quel que soit x dans l'ensemble اللي عندك هذاك x inférieur à داك l'élément, donc c'est un majorant. شنو هو دابا plus grand élément؟ بلو غون اليمون ديال من ديال لونسومبل. يعني اول حاجه هذا البلو غون اليمون كينتمي لونسومبل وهذا الماجورون ماشي بالضروره كينتمي لونسومبل وممكن ينتمي يعني ينتمي او لا ينتمي ماشي مشكل. علاش؟ لان الان هنايا الا خدينا الان واش سي ان ماجورون؟ وي سي ان ماجورون لان كيل كو سوا اكس ابارتيان ا اكس il est inférieur ou égal à 1. oui donc الان سي ان ماجورون on n'appartient pas. ولكن الا خدينا مثلا لونسومبل ا changer l'exemple خديناها comme ça الان داخل واش الان c'est un majorant? oui ça reste un majorant quel que soit x x est inférieur à 1. واش appartient? oui appartient. الان appartient à A وهنا الان n'appartient pas à A. donc le majorant il peut appartenir comme il ne peut pas appartenir. D'abord le majorant la même chose. Le majorant peut appartenir à 1 c'est un majorant, 2 c'est un majorant et qui ne peut jamais appartenir à l'ensemble. Donc d'abord نشوفوا شنو هو البورن سوب. هو اهم نوسيون في هاد لي نوسيون هادو. شنو هي لا بورن سوب؟ لا بورن سوب عندها كتكاركتيريزا بهاد لا كاركتيريزاسيون سويفونت ou bien la définition ديالها. لا بغينا ناخدو الديفينيسيون ديال ديبار. donc بورن سوب هو بورن سوب est le plus petit ديالاش دي ماجورون. لحقاش لي ماجورون قلنا كاين بزاف، كاين الان كاين 2 3 4 5 هادو كلهم ماجورون. دابا كنبحثوا على شكون هو المينيموم في مني شكون اللي كيعطينا احسن ماجوراسيون لا بلو بيل ماجوراسيون اللي هو في هاد لو كان هنايا غيكون هو الان هي احسن ماجوراسيون. شنو علاش اختارينا الان؟ حيت ما كاينش شي واحد قبل منه. يعني هذا هو الديفينيسيون ديال بورن سوب سي لو بلو بوتي دي ماجورون. يعني خصو يكون ان ماجورون ويكون هو لو بلو بوتي ديالهم. صافي. دابا خصنا شي كاركتيريزاسيون ديالو اللي تنفعنا في الكالكول. دونك هذه هي الكاركتيريزاسيون ديالو. دونك x est égal
sup d'un ensemble A vérifie كتعطينا هاد الحويجات يعني خاص كو سوا إبسيلون ما نتخلعوش من هاد الإبسيلون هذا كيشوفو دي سيونس ماتشي فينو ولكن لي سيونس فيزيك بوتيتر غتجيهم شوية نوسيون جديدة غيسمعوها بزاف فريكامون دونك كو سوا إبسيلون بوزيتيف يعني كيف ما خدينا واحد العدد بوزيتيف كيف ما واحد جوج 0.1 وغالبا هذا كيكون أقل أو بيان أقرب إلى الصفر قريب للصفر بزاف عدد صغير ولكن دائما كناخدوه بوزيتيف كيلكو سوا إبسيلون بوزيتيف إلا كان السوبدو أشنو كيعني أن كيف ما خدينا واحد الإبسيلون بوزيتيف إل إكزيست غادي نلقاو واحد الإيكغيك واحد العدد كاين في أ في ديك لونسومبل أ تيل كو داك إيكغيك غنلقاوه ما بين إكس اللي هو السوب وما بين إكس موان إبسيلون هنا أو إيكال هنا ستريكتومون إلا ما فهمناش هادي غنحاولو نفهموها جيومتريكمون هاكا غنبسطوها مزيان شنو معناتها هذه هي لونسومبل ا ديالنا سيبوزون كو هذه هي لونسومبل ا صافي هذه هي لونسومبل ا شنو معناتها اكس هو السوب يعني هذا هو مثلا اكس هذا هو السوب معناتها ان كيف ما خدينا ايبسيلون بوزيتيف يعني كيف ما خدينا ايبسيلون بوزيتيف غنلقاو ايكغيك شنو هو ايبسيلون هو هذا غناخدو واحد كيف ما هبطنا واحد شويه كيف ما بغات تكون هذه المسافه هنايا ايبسيلون شنو سميت هذا العدد هذا سميتو اكس وغنقصنا منه ايبسيلون هي هذه دونك هذا لو نومبر هذا هو اكس موان ايبسيلون وهذا لو نومبر هو اكس و ايكغيك فين غيكون هنايا شنو معناتها يعني كل ما هبطنا على السوب غنلقاو شي واحد في لونسومبل ا اللي كاين تما يعني فعلا هذا هو السوب هذا هو اللي كيماجوريهم كاملين لان الا هبطنا غير شويه غنلقاو واحد اخر تما صافي دونك الا هبطنا واحد شويه غنلقاو ان اليمون دو ا يعني ما بقاش السوب هذا هو المعنى ديال السوب يعني غير تهبط شويه ما بقاش هو السوب صافي باش نضمنوا انه هو السوب يعني اون فوا تهبط صافي غتلقى واحد اخر ديال ا لاننا لو هبطنا وما لقيناش شي واحد ديال ا شكون هو داك الساعه السوب ما بقاش هذا هو السوب غيولي هذا هو السوب لحقاش هو مازال فوق ديال ا كاملين ما كاين حتى شي واحد في ا لي ديزو صافي يعني غادي يكون هذا هو السوب داك الساعات لو ان ما كاينش ايكغيك ولكن مادام كنضمنوا بان كل ما هبطنا شويه غنلقاو شي واحد في لونسومبل ا اللي كاين قل منه دونك هذا كيعني ان فعلا هذاك اكس راه هو السوب ما كاينش شي واحد قبل منه مزيان مفهومه دابا السوب مزيان هذا هو الديفينيسيون ديال سوب دابا غناخذوا واحد لابليكاسيون ديزون اون ابليكاسيون ديال هاد لا نوسيون هادي